تفضل غزوان. شوفوا النبي محمد، النبي محمد بزمانه مو مثله. طب ابو لكم جني ويطلع لكم جني على قناة ميوزك الرماس. سبايكر. حسبنا الله ونعم الوكيل. شوف هسه ايش راح يقول لكم حسبي بالله. الله ونعم الوكيل. انطيني ابن خالتك، انطيني اسمه واسم امه، مو افجعت قلبي. لا سبحان الله، افجعت قلبي لما قلت لي مفقود في قاعدة سبايكر. لقد افجعت قلبه. من قلت لي؟ من قلت لي؟ من قلت لي مفقود إيه. في قاعدة سبايكر؟ يعني افقدت كل ما لدي من قوة. لا. انطيني اسمه، انطيني اسمه، انطيني اسمه يا اخي، انطيني اسمه واسم امه. لا تصير. حمزة نعيم بن نعيمة. حمزة بن نعيمة، حمزة بن نعيمة. ابقى دقيقة معي غزوان، ابقى دقيقة معاي، دقيقة معاه. والله لقد أفجعت قلبي، سبحان الله. أفجعت قلبي سبحان الله. عندما قلت أنه مفقود في قاعدة سبايكر. نبي موسى مو مثلك ولك، انت ولي على الارض. الله يساعد قلب الأم. إيه. الله يساعد قلب أمه. بس يقول ميت. هذا شاب حمزة، شاب بعد شاب. شاب شنو؟ صغير شاب؟ العمر. عاش لبالك. صح كلامي ولا؟ بعد شاب هذا. انت شو تقول والله؟ نعم نعم. صح؟ نعم شاب. صحيح. حسبي الله ونعم يقول ميت. الله يساعد قلب أمه. إن كان ذنب للكبار إيه. فما ذنب الصغار. تقول ميت وخلصنا. مولاي الحمد لله رب العالمين، هذا حي يرزق. يا سبحان الله، حي يرزق، يا سبحان حي يرزق، حي وأنا يرزق. مسؤول عن كلامي. هذا حي يرزق موجود. هذا حمزة، صلى على محمد، حمزة بن نعيمة صلى. الشاب، حتى أوصافه طلعت عندي. ها. بشر أمه، بشر أهله، البشارة، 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 هذا حي يرزق. البشارة والشبس. هذا الأوصاف مالته لا كلش أبيض ولا كلش أسمر، وهو.